السلام البنات، ما تكونوا لاباس عليكم؟ صافي تري لونطون ما درتش اون فيديو فاس كاميرا. كوم فو سافي كانوا عندي دي فيديو بري فيلمي، واخر فيديو صورت سيتي دي فلوغ. البارح ما صورتش باسكو كنت عواله نصور البارح هاد لو اول مي. فاش مشيت لو بوين غوري باش نجيب لو كولي ديالي كان ساد، جو سي با بوركوا سد بتنين. اي فيو كو جيتي عيانه من الفواياج اللي درت قلت جو مو ريبوز. كانوا عندي دي فيديو على لافونس دونك. اي لا اليوم مشيت الصباح درت لي با ديالي مدرجوش كاملين، باقي ليا شي 3000 با اليوم. اي مشيت جبت الكولي على رجيلاتي. غنوريكم اوسي داكشي اللي خديت من فاش كنت مسافره. ما عرفتش نبدا بالحوايج باسكو عندي شويه د الحوايج. بون جو في ليسي على فان كوم سا اي حاجه وريتها لكم نبدلها كوم سا ما نبدلش من الاول الفيديو. بالنسبه للبنات اللي بغاو يعرفوا كيفاش صايبت هذا المكياج غتلقاو توتو سور انستغرام كوم دابيتود. غادي نبدا بلي باليت كوم سا نحيدهم عليا. الوغ من هاد لاكام هادي كنت تيستيت لكم وحده قوقيه، خديت كاع لي زوطخ اللي بقاو. خديت هادي اللي جايه في لي طون مارون، هادو كاملين دي دوب ديال هدى بيوتي. فيو كو كنصور دابا، فيو كو كنحط لكم اون فيديو بار جور، جو في تيستي بلان دو ماكياج با شير، دونك داكشي علاش ندوز هاد الكوموند. مازال غندوز واحد الكوموند وحده اخرى. خديت هادي في لي طون اورانجي. المهم نتوما ما عليكم تقولوا لي شنو اللي بغيتو تشوفوا او بروميير. واو هeureusement ما لابساش البيض. بون ان فاروس المحرس. بون هادي اللي في لي طون روج، وصل هذا مهرس. خديت هادي اللي دايره بحال هكذا، كتشبه لديك الاخرى اللي كنت دسيت، ولكن يبان لكم لي تراس راهي حيتاش جليزيت واتشي كلكو كولور كي مانتريغي. مي هادي فيها الفير بلو مهم. خديت هادي اللي تاهي وصلتني مهرسه، وصلني هاد لو فار مهرس اللي في لي طون بلو. جي لا فليم دو فيغ ان روتور صراحه. وهادي اللي في لي طون فيغ، هادي اللي كنت غادي نوريها لكم فيت في باسكو هادي كنت وريتها لكم فاش كانت يلاه وصلتني. اي عرفتي منين وصلتني، وانا اشاك فوا كندخل كنبغي نكوموندي لي 3 زوطخ باليت، ولكن كنقول زينب كالم توا ماشي دابا من بعد. باسكو كل وحده كدير 70 اورو ومع لي فخي الدوان. هادي راه كانت هادي طاحت عليا ديجا كومونديتها ب 70 وخلصت 30 في فخي الدوان، هي 100 اورو. مي البنات je vous laisse voir. Ou juste en swatchant j'ai regardé plein de revues à la palette, la pigmentation. Bon Anastasia c'est ma marque de fard à paupières préférée. ils sont كاع les fards à paupières ديالهم ils sont magnifiques. en plus هذه c'est une gamme pro مازال ما جربتهاش. كل مره كنقول غنجربها كنقول نو خليت ندير لهم فيديو. من عند دوبل فيسيت كومونديت هادو اللي سو سون دي دوب ديال اناستازيا. لا بروميير اللي جايه دايره بحال هكذا. هادو كاملين كاع لي باليت اللي وريتكم من غير هاد نورفينا كاملين رخاص، كاملين دايرين او زونفيرون ديال 4 اورو. هادو 5 اورو والاخرين 4 اورو. هادي سي لا دوب ديال سوفت غلام جو بونس. ouais soft glam. j'ai swatché quelque part, ils ont l'air pas mal. وهادي خديت هادي اللي لا دوب ديال نورفينا ديك القوقيه. خديت هادي اللي لا دوب ديال جو سي با كومون سابيل هذيك لا باليت. المهم راه حتى هي فيها نفس باكاجينغ فايتي وداكشي. اي كومونديت هادي اللي لا دوب ديال هدى بيوتي. اولا لا اسمعي هذا النهار ما عرفتش كيبان لكم مي بانت لي كتشبه ليها بزاف. باقي عندي دي باليت من عند دوبل فيسيت. خديت هادي اللي لا دوب ديال لا باليت نيود ديال هدى بيوتي.
swatchيت هاد لي كولور ils sont très pigmentés. j'ai hâte de la tester في عينيا. هادشي كامل 5 اورو 5.99 دونك قلت علاش لا ما نجربش، حيتاش كنت دوزت ديك الساعه كوموند كبيره في داك فاش كنت دوزت كوموند كنت خديت با مال دو باليت ديال ميك اب ريفولوشن وعطاوني هادي غراتويت. انا نوريكم لي باليت اللي خديت ديال ميك اب ريفولوشن و حيدت لي زومبوس اللي كنت انا زعما بوحدي صراحه ما كومونديهاش باسكو جو سي با كيجيوني بحال هاد لي باليت ما كيكونوش بيغمونطي مي كيما كتشوفوا صباعي في لي فار جي سواتشي با مال دو فار و ايزون لير با مال بيغمونطي عطاوها ليا فابور دونك واي نوت جو بو لا تيستي افيك فو سورتو ك ما كتمساوي ما غالياش بزاف وقيلا دايره شي 7 اورو شي حاجه بحال هكا. اي خديت هادي ديال تكنيك اللي ما عرفتش بان لكم مي كتشبه لداك بورن توران ديال اوربان ديكاي دونك فوالا. بقاو لي اونفان 3 لي باليت اي بي ان دوزو لي روج ا ليفر وداكشي الاخر. اي كيما تكونوا عارفين دوك لي باليت لي تيستيت معكم ديال ميك اب ريفولوشن عجبوني بزاف دوكو خديت 3. خديت هادي اللي نوريكم جايه في لي طون اورانجي. صراحه انا مكنصبرش على لي باليت اون فوا كنحل باليت كندير سواتشي كما كتشوفوا. خديت هادي اللي في لي طون روزي شوف كيفاش دايره. اي اخر وحده اللي لارموني ديالها ان كود كور واللي فكرتني في ديك الباليت ريفيرا ديال اناستازيا بيفرلي هيلز باسكو فيها لا ميم هارموني دو كولور. Et je pense que c'est ma préférée fado اللي كومونديت dernièrement. خديت هاد لو سيت اللي كنت لقيتو اون ماغازان باسكو جو بونس با تلقاو في السيت. انا كنت لقيتو اون ماغازان ما عرفتش باقي تلقاو في كاع لي ماغازان مي انا سيفورا اللي حدايا لقيتو فيها ديال اناستازيا. فيه 4 ديال لي روج ا ليفر فيه جوج مات وجوج مات ولكن فيهم دي بتيت ناكر اللي جايين دايرين بحال هكذا. هما يسي دي ميني روج ا ليفر كما كتشوفوا دونك فوالا. خديت دي فوسيل ديال اردل باسكو فيو كنصور بزاف لي توتو دغيا كيخسروا دغيا كنحتاج لي فوسيل. خديت هادو سميتهم دومي بلاك اللي شويه جايين شارجي. وخديت هادو عاد شنو سميتهم هادو اويدي سميتهم بلاك. هادو دومي بلاك وهادو بلاك. هادو شويه ناتوريل ماشي كيفاش دابا هاد البوطه بيضا كيبانوش مزيان. المهم خديت اوسي هاد لا كولا فوسيل ديال ديو العاديه البيضاء لا كولا بلون. خديت هاد البرايمر باسكو سمعت عليه بزاف وكانوا كيبيعوه في هذاك ماكي بيوتي باسكو عندهم كاع لي برودوي ديال دو بول. اي قلت نجربو باسكو سمعت عليه il fait bien tenir le maquillage mais ça ما حليتوش دونك فوالا. خديت هاد الماسكارا من عند ايف روشي كنت دايزه ودخلت خديت ماسكارا باسكو لي ماسكارا ديالي ما بقاوش عندي شي ماسكارات اللي كيعجبوني بور لو مومون. كانوا عندي بزاف في الغزال دوكو دوك اللي بقاو عندي ما كيعجبونيش بزاف وقلت نشري هذه باسكو سمعت عليها زوينه وقلت نيت نجربها معكم اون فيديو. من عند سليك خديت 6 ديال لي روج ا ليفر. كنت ديجا خديت جوج في داك الكوموند اللي كنت قلت لكم. خديت هاد لو فوشيا اللي كنت درت لكم اول هذا نيت سميتو فوشيا هو هذا. خديت هذا اللي سميتو ان بيت جو بونس هو بحالو ولكن مات. هذا الاول ايغيزي وهذا مات. جوري دو لو ميتر يجي زوين مع المكياج. وخديت هذا سميتو بيرلي دير نيود
بونس عندي با مال ديال هادو ديال سليك مازال ما جربتهمش الصراحه. كنشري مازال ما جربتش. جو بونس ما بقاش ليا بزاف ونكمل الكوليكسيون كامله. جو بونس غنشري دوك اللي بقاو وندير لكم اون فيديو ريفيو عليهم كاملين، ندير لكم سواتش سي فولي. خديت هذا اللي سميتو كاندي كان، خديت هذا تشيري، اولا لا اخر واحد بيبي دول. جو بونس هذا غيجيني مفتوح، خصني نخلطو مع شي روج. سي لو جونغ دو كولور اللي ما كيجيش معايا، خصني نخلطو مع ان اوتر روج عليه بحال يجي مزيان. بغيف خديت واحد 3 ديال روج عليه واحد اخرين. هذا ان فيت هذا بحال دوك اللي كديروهم وكتقشروا، مي هذا ماشي كديروه يتقشر، هذا كديروه بحال هكذا. غادي نوريكم بحال هكذا، غادي نخليه شويه من بعد فاش نكمل ونوريكم. ان فيت هذا كديروه وكتخليوه على لي لافغ، كدوز واحد شي شويه كتمسحوه وكيخلي لكم واحد لا تانت فمكم. جي اد دو تيستي باسكو سي براتيك فاش ما تكونوش ماكيين، ديروا غير هذا ويخليكم لي لافغ روزي. خديت هذا مي من السواتش فاش وصلني بان لي غيكون كاتاستروف باسكو كان بشي 1 اورو. داكشي اللي صار نجرب باش كانوا مزيان، يقدر سي اون بون التيرناتيف. ميم لا تيكستور ديالو الي بيزار، ما عرفتش واش كتبان لكم، ما عرفتش معلكه كتلصق. اي بي خديت هذا ديال دوبل فيسيت فيو كو سي اون مارك ابوردابل، مي تا هو فاش سواتشيتو انا نوريكم. خاصك ديرو تعاود اي ما عرفتش التكستور ديالو ناشفه، ما عرفتش اغيس افواغ فاش نديرو في مي كيفاش غادي يجي. وخديت هذا ديال سليك، هذا ان فيت او لا لا خرج لي داك ما مخلطتش مزيان، خرج لي داك الزيت اللي كيكون او لا لا صافي خرج لي الزيت وات ذا فاك، كيخرج لي الزيت ما خرجش لي على كولور، خصو يتخلط. شو هذا هو اللون ديالو، داير بحال دوك لي ميلتيد ديال تو فيست، بيغمونطاسيون فيه زوينه، مي سي دي تيكستور اللي كيتخدموا بالبانسو. خديت هاد لاينر، هاد اللاينر ديال نيكس في البيض، شحال وانا كنقلب على لاينر في البيض، وخديت هذا ديال نيكس فوالا. خديت هاد لو كرايون ا ليفر باسكو كان داير بشي اورو 99 من عند ويت ان وايلد. وشوفوا البنات شحال طويل، انا فاش لقيته في السيت قلت هذا يكون شي قزام صغيور، شوفوا البنات شحال طويل. غادي نصواتي نشوف كي داير. اولا لا يا لطيف، دايره واحد الروز كيطيب ليا في الفران مع خضيره، خفتو يتحرق غادي نمشي نطلع ليه، مي هذا باش يتحل خصني نمسح يدي وعاد نجي نوريكم كسوات باسكو كاينه واحد الكسوه بيضاء باش نوسخها، ماشي بيضاء مي دو كولور كريم. لطيف واش بغا يتقاد واش هذا شي يتحل. عندي بزاف ما يدار اليوم، خصني نغسل الماء زعما كنمشي لي با ديالي. اوغزمون الفيديو ديالهم واجده، خصني نصايب شي كيكات باسكو البنات اللي متبعيني في الفلوغ كنصايب باش نفطروا داكشي. تقادات ليا كيكات سميت دونك بغيت نصايب دي بتي مادلين فوالا. اولا لا شوف فين وصل الزيت. وهذا شريته سورتو بوغ داك الروج على اللي كنت شريت ديال سليك باش نديرو معاه. فريمون البنات طويل، ريغاردي الا لقيتو هادو ديال ويت ان وايلد واي نوت. المهم مازال ما جربتهمش مي فريمون طويل. في السواتش كيمشي دغيا، في اللحم ماشي قاصح ولا شي حاجه، صوالح با مال. واخر حاجه درت هاد لا كريم بوغ لي مان، جربتها قبيله فاش كنت جايبه بالكولي. اول حاجه درت
جربتها ريحتها واعره بالكوكو سي سور. المره الجايه فاش ندوز شي كوموند فاس انا خدت فيرسيون كريم بور لو كور باسكو عندهم فيرسيون كريم بور لو كور. سي اون مارك هادي سي اون مارك اسبانيول رخيصه بزاف عندهم بزاف د لي سوان داكشي. ما عرفتش واش كيتباعوا في لي ماغازان في الاسبان ولا البنات اللي ساكنين في الاسبانيا واش هاد لا مارك سافو دي كلكو شوز. مي هاد لا كريم بور لي مان ريحتها واعره فيها ريحه ديال الكوكو وكترطب. تكستور ديالها شويه ثقيله خصكم نصحكم سورتو ديروها في الليل. انا درتها في الطريق وكنحس بها الطريق كامله وكنحس بها اي حسيت بها دخلت فريمون في مابو. دونك هادي اخر حاجه المكياج. نمشي نشوف الرز ديالي ونجي. دابا ندوزو لي زاكسيسوار فيت في ومن بعد نوريكم شنو خديت. في لندن لقينا واحد لاوتليت ديال مونغو لي ماغازان اوتليت. سي لي ماغازان اللي كيبيعوا فيهم لي زونسين كوليكسيون بدي بري رخاص. دوكو خديت صاحبتي عجبها داك واحد الكومبينيزون باش دوز السوتونس ديالها باسكو مازال هي مسالاش لي زيتود اي كان فيه الا شريتي 3 ديال لي تروك عندك موان 30% سوبليمونتير. دوكو خديت دي زاكسيسوار فيو كو ما عجبتني حتى شي حاجه. كنت باغا نلقى دي غوب باسكو لي غوب دو مونغو كيعجبوني مي يافي با غون شوز تما. جربت وحده ما عجبتنيش كانت ترونسبارونت بزاف. دوكو خديتها تحويلقات اللي هما اصلا خديتهم ب4 اورو مي موان 30% دونك طاحوا عليا رخص. خديت اون بلوس واحد لو سيت دو براسلي اللي جاي داير بحال هكذا. نوريكم كيفاش داير. المهم البروميير براسلي داير بحال هكذا. اللي عجبني فيهم انهم ريغلابل باسكو جينيرالمون كيجيوني كبار لي براسلي فاش كنشريهم. وهذا داير بحال هكذا. اي هذا هو اللي ما فهمتوش ما عجبنيش الشكل ديالو مي فوالا هادو زوينين بزاف. شريت دي باغيت ديرنييرمون شريتهم من واحد البوتيكير هنا عندنا كتبيع هادشي. وخديت دو سيت. خديت هذا كان كيتباع بوحدو كما كتشوفوا كيجيو زوينين هادو سورتو كنجمع بهم شعري الفوق. اي خديت هادو كانوا في سيت واحد. خديتهم سورتو بوغ هذا باسكو كبير حيت انا عندي بوكو دو شوفو اي فيو كو كانوا مع الاخرين دونك فوالا كان مع هذا اي هذا. عندي دو تروك من عند روكسي هادو شريتهم من هنا فاش كنت لي ماغازان اللي فين خدامه. خديت هاد لا دودون اللي باقا اون فونت بالنسبه للبنات اللي باغينها كتدير شي 99 اورو جو بونس مي انا خديتها بري امبلوي جو بونس خديتها بشي 25 فريمون كتجي واعره بزاف. انا غادي نوض غتشوفوا هكا هادشي. جينيرالمون كيعجبونيش لي دودون مي هادي كتجي خفيفه ما كتجيش منفوخه بزاف باسكو اللي ما كيعجبنيش لي دودون انهم كيبينوك منفوخين. وعندهم في لي كولور كاين في دي كولور باستيل فواحد الفيغ دو فواحد الغوز دونك فوالا بيانتو لي سول دونك الا بغيتو بالنسبه للبنات اللي بغاو يشريوها جو بونس راه مازال تلقاوها. بون ما هياش مع شي لبسه من التحت باسكو قلت لك لابسه السروال ولا لابسه قميجه شفتو كي كتجي هو فيها جوج ديال هنا خديتها في الاس دونك فوالا. من روكسي نيت خديت هاد لا روب اللي غتكون شفتوها لبستها في باما دو توتو جايه بالكمام اي بي قصيره. غادي نقيسها لكم خصني نسربي باسكو بانيه في لا باتري قربت تطفى. بور لا روب فوالا كيفاش كتجي فيها هذا بحال كوم اون سورت دو سانتور فيها هاد البلاصه ترانسبارونت اي بور لا لونغور كتجي فوق الفوق دونك فوالا سي اون روب اللي تقدروا تلبسوها حتى في البدايه ديال لوطون افيك دي كويسار دو لي با تجي فريمون زوينه باسكو بالكميمات دونك فوالا كيفاش كتجي جو بونس راه باينه لكم. بي خديت دو روب من عند زارا اللي كانوا بجوج دايرين 50 اورو كل وحده خديتها ب 18 اورو فوالا لو بري دو باز 49 اي بي خديتها ب 18. خديت هادي في الاكس اس باسكو الاس جاتني كبيره با كومبروندر بوركوا. هادي دايره بحال هكذا
عرفتش كيبانوا لكم لي ديتاي ديال الخياطه مي فريمون زوينه بزاف هاد الدونتيل. نقيسها ونوريكم كيفاش كتجي. فوالا بوغ لا روب كيفاش كتجي. هنا فيها اتوندي غادي نجلس باش نوريكم. فيها زديفات بحال كيبان والو. فيها هاد الفرافش هنا هي راه طويله جايه فيها واحد الفتحه اللي واصله لهنا من التحت دوبلي. مي باغ كونطخ انا نظهر ماشي دوبلي يعني خصكم تلبسوا مع ديباردور او لا ما بغيتوش كاع تلبسوا جو سي با على حسب كل واحد كيفاش. المهم هي كتجي طويله حتى لتحت. غادي نوريكم فوالا لا لونغور ديالها. لا روب الاخرى سي ما بريفيري سي ان كو دو كور. لا كوب كلشي لا كولور تو سي اون روب دايره بحال هكذا بالكميمات طويله حتى لتحت. نقيسها وغادي نوريكم فريمون واعره بزاف. جو بريفير هادي عجبتني كثر صراحه من البيضاء حتى هي سي لو ميم بري. فوالا بوغ سيت روب كتجي هابطه حتى لتحت. ما عرفتش واش كتبان لكم حيت هابطه بزاف. دونك بي الكميمات كيجيو بحال هكذا. فيها فريفيشات جايين هاد النتنيه كامله. هادي كانوا فيها دو فيرسيون. كان فيها هاد الفيرسيون اللي بالكمام وكان فيها فيرسيون اللي نص كم. مي جينيرالمون الكساوي نص كم ما كيجيونيش زوينين ولكن كانت فواحد الفيغ زوين. بالنسبه للبنات اللي بغاو فيرسيون نص كم راه غادي تلقاوها. جو بونس زارا سي لا ميم كوليكسيون partout donc du coup je pense que c'est des robes اللي غادي تقدروا تلقاو فاسيلمون. وقولوا لي اش من باليت بغيتو نجربكم اون بريوريتي. انا عندي هنا بزاف دروينه غادي نمشي نجمعها. غادي نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي باي.